نقول لهم اقول كاطعت، احنا شفناكم جبناء وانذال وحراميه، بس سووا لها حد وطلعوا. هسه احنا ندري بيكم شيء تستغلوا وشيء مكلبه وشيء ما ادري شلون. ان شاء الله بينكم كودكم بينكم، احنا سلمية وهاي ويلاتنا كلها راحت شهداء، والعراق 1500 سنة متحضر. انتم منين؟ عافية عليك. من جابكم انتم؟ من جابكم غير اليهود وجابتكم هنا من ايران لليهود لاسرائيل. الله عليكم صحيح صحيح. يلا الله يبارك فيك. احنا عراقيين جيل جيل حرة. والنعم منك والنعم والنعم. طلعوا يا كلاب ويا اخوة الشيطان، حربنا لا تجاوز لا هدم جيران، احنا زلم ندافع عن الاوطان، ولو من عندنا تاذينا ولو من عندنا تاذينا. شكو برضه العراق مثبت ارهابه، ترام يريد الاطلابه، هذول احنا العراقيين. والنعم والنعم والله والنعم. ما ندق بابه، واللي ضدنا ندفنا بترابه، والله نقص راسه وراسه وياه، والله نقص راسه وراسه. ظلمنا سباع من ثورة العشرين، وولدنا من الفشق بيهم نياشين، جينا لي علي وكان نستردين، ويانا للجنان نريدك الطبيب، وياك وياك يا مدلل ما وفنك، اطب عليك للجنة وابوسنك، واقول لك ويا تاج الراس يا معتبر، بطل ما ايست منك، ويا دار اسم الله لولا يا دار اسم الله. زين يطلعون ذول ان شاء الله ان شاء الله، ذولا يطلعون لازم. سنة وشيعة كنا اخوان رقما على الامريكان، واخوان سنة وشيعة، وهذا الوطن ما نبيعه. فدوى الحلقك فدوى الحلقك حجية، بارك بيك الله يحفظك.